تعالوا نعمل look مكياج كامل خلال 10 دقايق بس، واللي هو هذا ال look. اول اشي السيروم الجديد من كلينيك كثير بحبه، يعني ترطيب للبشرة وفيه glow. بستعمل كمان المرطب من كلينيك، بحبه لانه كثير خفيف بزيتش البشرة. لازم اعمل رفع حواجب واعمل حواجبي، بما انه هيك وضعهم صعب فمجبورة اني احددهم. احسن foundation في العالم ال Saie Beauty bronzer. رح استعمل هذا من ديور. ليكو لما ادمجه ال glow اللي بعطيه للبشرة. concealer ميبلين 05 كثير حلو تحت العين. رح استعمل ال palette تاعتي، هاي palette انا طلعتها مع شركة اوفرا. هاي ال palette مش رح تحتاجوا ولا اشي غيرها. bronzer، blusher كمان بعطي glow للبشرة، highlighter طبعا، بودرة للتفتيح تحت العين، eye shadows. عملت احلى لون انتقالي، وعملت كمان الوان غامقة طبعا. عملت كمان لونين حمرا وجلوسات اثنين. رح استعمل اليوم اللي بيجي على ظهري اكثر. وهذا هو مكياج خلال 10 دقائق.